اللي كيعاني مع هاد فيكسيبلات بزاف كيتقبوا ليه وكيصديو يدير الروتيب. الروتيب راه مزيان لل chevaux. الحريفيه ما كيبغيوش يخدموا بالروتيب. علاش كيبغيو يخدموا بالفيكسيبلات؟ حيت ما ساهلين في الخدمة. اما الروتيب فيه الخدمة وفيه شوية تماره، ولكن هاد الروتيب راه احسن، كيضرب المدة اطول وما تخافش عليهم. وما تنساش معك شي متابعه الفيديو و partage باش تعم الفائدة. راه كاين شي ناس ما كيعرفوش بحال هاد الخدمة هادي. وما تنساوش mise à la terre في ال chevaux راه مهم. وهاد régulateur pression كتنقص ال pression غير فاش كتحل الروبيني، اما فاش كتسد الروبيني يرجع ال pression بلاصتو. هاد المانومتر ركبناه باش نوري الانسان لانه ال pression راه كيرجع لبلاصتو. ومرحبا بالجميع. كانت عندك هنا 4 بار راه كتعاود ترجع 4 بار، كانت عندك 5 بار كتعاود ترجع. ها هي باش تعرفوا الدليل، كيعاود يرجع بشوية وكيرجع لبلاصتو. الا كان بحال مكة غير سد من robinet équerre ونقص منه، او نقص من الحصار ديال الدار، او من ال robinet compteur اللي في المكانة. ومرحبا بالجميع. بارطاجيو الاخوان باش تعم الفائدة، راه كاين اللي ما عارفش بحال هادشي هذا وكيقولبوه. ومرحبا بالجميع. السلام عليكم.